الرجل وقتها وانا معك، انا معك. السلام عليك. الله الله. انا طاري بن عون ابعد عندي مداخله يا ابو عبد الله. تفضل. انا احفظ قصيده، اغلب قصيده احفظه هو ما يحفظه. حتى هو يعرف الان بعض القصائد ما موجوده الا عندي انا. يا الله. اي والله. ممتاز. وهو يعرف الكلام ده ابو نايف. جمجم زاين الهيله جيت اتمشى انا وربع من الجماعه ونجي عند بن رازن شيخ الحزمه. ونعم. وعازمنا. اي نعم يستاهل. وقابل عغازي بن عون، عازي بن عون رفيق لي لانه كان في الجنوب وقابله. كان في الخرمة. كان في الخرمة وقابله. سلمت عليه وسلفت اياه في المجلس وقلت عبد الله بن عون وش اخبار عساه طيب؟ قال عن ذاك بخيمه. جايين ببله بلا. قلت والله لازم نسلم على بن نايف وبرصاند نجي. ويمنا جال عسير ونجي انا ويا احد من الجماعه نقرط عليه. استقبلنا الاستقبال اللي يليق به ويليق بضيفانا جعلي اسلم. انتم تستاهلوا. الله الله. وسلمنا عليه وسلفنا وعرفنا على انفسنا وفرح بنا جدا. وكان يبغى يسوي لنا كرامه وقلنا احنا معزومين واحنا ان شاء الله صادقين وبكره مسافرين احنا كلنا موظفين. لكن يا بن عون انا لي عليك فضل اقولها منه. قالوا شنو؟ قلت انا حافظ قصيدك كلها وعني اعلم بها كلب واعلم بها البيشه. اي قصيده من قصايدك اسالني عنها. هذيك اول بعرف اول بعرف. قال والله يا هذه انها كبيره عندي. والله انها كبيره عندي وابغى اعطيك جائزه. قلت انا ابغى جائزتي اختارها بنفسي. قالوا شنو؟ قلت لك تزورني في محل. يا سلام. يا سلام. ايوه. إن كانك تبغى تكافئني فتزورني في محل. قال أبشر أبشر يجيك إن شاء الله الحياة. والله ما زور قبلك واحد في بيشة وإن عندي عزائم في بيشة واجد وإني ناوي أزور هالبيشة لكن أنت ما ببدي عليك حد كلام. ونروح ولا زل يمكن ثلاثة أشهر ويجينا الصيف ولا قريت إلا غصن بن فهم السبيعي. نعم. على يستاهل. قال ابن عون ذا الليل عشاء عندي يقول جيب الشبيلي تعشى معنا ونتغدى عنده بكرة. يا سلام. لأني ما باقي قبلها حد في بيشة. جمهنا ما تمام. الله الله. المهم جانا وعلى طاري بن عون نورد له قصيدة أبو عبد الله. تفضل. أيوة. جانا في بيشة وضيفناه وجمعنا له البطاليق شرهم يسمع وأكرموه وجاله في بيشة قبوله ويستاهل أبو نايف. عقب ما راح أرسلنا قصيدة يمدحنا يا هالبيشة ويثني علينا ويثني. أيه. الزيارة كانت أولها عازمينها بني سلول، عازمها بن عباد وليثي أول شعراء ودبا وشيوخ رجال. فيقول ابن عون يوم السلولي دعا العتبان بسماها دعيه يشعيل مالي عنه تطنيشة الطيبة لا نصتنا. أي الطيبة لا نصتنا ما لفهناها في تلبية هالنا راحة وتنعيشة. لا شك جهز مواترنا وعطناها افحص عليها ومررها على الشيشة ولا يبطي النوم في عينك لي أجاها جع مع الذيب وغبش مع المغابيش. ولا يبطي النوم في عينك لي أجاها جع مع الذيب وغبش مع مغابيشة. قدامنا طرقة يتعب منياها خراي من تطرد من دون هالبيشة. خراي من يتعب الحوال ممشاها مع كل فج تمادابه نقريشة. نبي نخلي مواترنا تمثناها وشعيب رنية تبت مع مفاريشة. وقدامها غصن يزهم ويتحراها يستاهل. قدامها غصن يزهم ويتحراها يجهز لها الهم ما حاشت محاويشة. اللي عندها لها مواعيد يترجاها ويوم انها حقت زادت شوابيشة حتى نياقة شعاها من انفلاها يبطح لها لنجا في الراس تشويش. الله الله. والصبح زرعنا البيشة لين جيناها درم بهالمجد شماخ ام عريشة عند الشبيلي وجيه الخير شفناها نبع الكرامة سقونا من مباهيشة. عليكم زود. واللي عقدنا الهنية وملواها جعل الحياة فوقها تمطر الشاريشة. دار السلولي وربعه يوم جيناها كل يستاهلون. دار السلولي وربعه يوم جيناها كل يحل الجميلة حاش دنجيشة. بديار الشمن هواها العذب وجواها بالصيف تغني عن الشام ومطريشة. مسيرنا في روابيها وسحرها أفضلها عن بحر جدة وكرنيشة. يا سلام. بيشة ورنية عسل مزني تغشاها ومن فوق وديانها تهمر شريشة. من شان لا جرواها يطمن سقاها لان الشجر والنخل تروى مع عطيشة. ديرة رجال تباشرنا تحاياها طيب نباها يكفينا عن العيشة. نزارها في مواقفها وناباها ملزوم راسه تنغمش به نغاميشة. ومعاد لو طولت الأيام ينساها مثل الصخر يوم ينحت فيه تنقيشة. وختامها وبرك الأيام وحلاها وبرك مجال النسان فيه ونعيشة. الرحلة اللي بديناها ختمناها بالنادر اللي على طيبك تمريشة. زامل هو اللي يسلوم أجداده أحياها شيخا على المجد شماخا مع ريشة. يستاهل. يوم انتهت قال عيدوها وعدناها والبارد العذب وقنا بخاشيشة. وختامها وبرك الأيام وحلاها اللي مضت بين هالرنية وهالبيشة. الله الله يبيض وجهك. أعطيك في حاجة. أول شيء بيت ابن عون علم بو نايف العاد يقول أحسن من جدة وكورنيشة. اثنين يا من قصائد كنت بعضها مضيحة تقراها.